الناس لا، قلت قصة أنا صار ثقيلة. في الليل الساعة 8 طلعت لهون، قلت يا الله ايش المسافة. خليك خليك شوي بس خلص شغلتي غادي. وين بدك تروح كله؟ والله برا. طلع الشمس، تعال شوف الشمس. طلع يا اخي نفتح فوق القفص. تخيل هذا بعد 20 سم لهون هيو برخين كلها ציפורים، אתה רואה؟ انت تقول الشمس هو ثاني شمس لك، خليت الجذع تبع الزيتونة. ايه انه هذا اللي رد الواحد عنه. טוב, אני אתחיל לפנות את זה, מה לעשות? تمام، لسه بس خلص الهاي هذا بيجي في واحد بعد بتنطع عليه. تمام، لسه بس خلص هاي بتوقع البعيا. لانه اللي في عمق، هسه لو في عمق شقل الارض شقل. لانه אין עומק فوق. لما אין עומק الشورش הולך לרוחב. يا مخليه باقي الولد. ايه يلا روح بيي استاذ ساعدني في التروح هاي. يلا روح. نعمل له الخيم. אתה מעמיס את זה על הטרקטור, משלם 25 שקל בתחנת המעבר ושם את זה שם.